وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا كتابك كفي بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقيه منشورا اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفي بنفسك اليوم عليك حسيبا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقيه منشورا اقرأ كتابك كفي بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت وأجملت يا شيخ ما شاء الله. اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفي بنفسك اليوم عليك
حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत कुरान। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها
والأرض وما طغاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت إذ بعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله